ايه وبعدين معك انت لك عمار، لك شو عم يصير معك يا زلمة؟ صوت سعلتك واصل لاخر الدنيا، مالك حاسس على حالك قديش عم تدخن؟ ليك ها، اتركني بحالي، هموم الدنيا كلياتها فوق راسي ومو ناقص، وما في غير هالسيجاره اللي عم تفش لي خلقي. لا ما حزرت، ومو على كيفك، ما راح اتركك لحالك هيك عم تسرح وتمرح يا حبيبي. لك انت عم تموت حالك، هذا اسمه الموت البطيء، يعني بالمشرمحي بيقولوا له انتحار. لك اي انتحار شو؟ يا الله وكيلك كلها فشت خلق مو اكثر. يا حبيبي فشت خلق سيجارة سيجارتين باليوم، مو باكيتين ثلاثة، عدم المؤاخذة منك هي اسمها غشمنه. يعني اذا ما بدك تفكر بحالك فكر بالعالم اللي حواليك، عرفت كيف؟ يعني حرام، فكر بمستقبلك يا اخي، لك بمستقبلك. والله يا عمار لو تسمع مني وتصمد هالمصاري اللي عم تحطها على الدخان كل يوم، باقل من سنة ليصير عندك سيارة الحارة كلها بتحلم تركب مثلك. سيارة؟ لك ايه سيارة. لك والله معك حق يا ابو السيم، لك صار لي 40 سنة وانا علقان بهالدخان وعم بقتل حالي وماني حاسس. قلت هن هالكم يوم الصفيانين بحياتي، لك خليني اعيشهم بصحة وسلامه. لك إيه هيك ها؟ إيه هيك ها؟ هذا عمار اللي بعرفه اللي ما بتضيع النصيحة فيه، لك يسلمني اللي خلقك. ليك من بكره بتبلش تصمد مصاري الدخان لبين ما يصيروا هيك مبلغ محترم ونشتري لك فيهم سيارة تقضي فيها باقي عمرك. وليش من بكره؟ منبلش من اليوم. لك يسعد الله، لك يسعد ربك، شو كفو وبطلنا. لك كفو عمار، دخان. والله ما ضاعت النصيحة فيك. لك عين ربك يا ابو السيم. ان شاء الله هيك عبال ما اشوفك عم تشوفر بالسيارة. يلا حبيبي. وهي حق الدخانات تبع اليوم. يلا يا رب هانت هانت. سيارة يا ابو عمير، لك الف الحمد والشكر لك يا رب. وهي صمدنا حق السيارة بأقل من 6 شهور. خير الله، أحسن شيء دق له لوسيم. لك وسيم، سيمو حبيبي كيفك؟ لك ان شاء الله الف مبروك يا صاحبي، ان شاء الله بتشوف على وش الخير. لك الله يبارك بعمرك يا سيمو. لك بتعرف هذا كله بفضل الله وبفضلك. لك من يوم اللي سمعت بنصيحتك وتركتني الدخان لك اشتريت سيارة. حتى تعرف قيمتي، حتى تعرف انت مين مصاحب. شوف شوف حالك وين كنت وين صرت، من شخص غبي ما بتعرف وين تصرف مصاريك لشخص واعي وفهمان وبيعرف وين يحط قرشه. شوف هالسيارة شو لبقت لك، عز عز الله يعزك. قديش حلو هيك تكفي باقي عمرك هيك معزز مكرم بهالسيارة. آخ والله بهي معك حق يا ابو السيم. لك مثل الغبي كنت 40 سنة وانا عم دخن وضر حالي وصحتي، بس من يوم اللي عرفتك وسمعت بنصيحتك عن جد ارتحت نفسيا. الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. قال ان تاتي متاخرا خيرا من ان لا تاتي. لا تاتي لك. يلا عمورة انا بستاذن منك، عندي كم شغله. وين ابو شريك؟ وين؟ اي ما بتروح؟ لا اطلع انا وياك مشوار بهالسياره ونعملنا هيك وينك غدا مدلل حلوان لإلك. لك يسلم اللي خلقك معلم، والله عندي كم شغله ضروريات لازم خلصهم اليوم، بس خلص الايام بيناتنا يعني، بكره بنعملنا احلى مشوار سكلمة معلم سكلمة. أكا. بس هلا بدي اياك تروح معلم تشوفر بالحاره. بدي دولابك ياكل من الارض شقفة. شو بدي دولابك ياكل من الارض؟ وصلت شقفة، وصلت ابو بدي اهل الحارة يقولوا مين الخواجه اللي فايت لعنا على الحارة. معك حق. حيو لا تتشنج، خليك استرخي. ايه. يلا ماشي. سلام عليك، شوفك. والله يا عمي يا هيك الصاحب يا بلا، تسمع بنصيحته وبتلاقي نتيجة. واي صار عندك سيارة يا أبو عمير، روح ربي يهنيك يا رب. لك اوعى ولا لك ما في فراغ، لك ما عندي حمار. الله يرحمك يا صاحبي، والله بكرت كثير، لك بكرت كثير. طول بالك، كلنا على هالطريق. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ما توقعت الموت ياخذه مني بسهولة، ما توقعت. وين رحت وتركتني يا صاحبي؟ وين؟ خذ لك هالسيجاره وروق. ولك شو هاد لك مجنون؟ ولك بتعرف شو هاد اسمه؟ بتعرف؟ شو هاد؟ ولك هاد اسمه الموت البطيء، الموت البطيء. والله لو تسمع مني، وهالمصاري اللي عم تصرفها على الدخان توفرها وتصمدها، والله بأقل من سنة بتشتري أحلى سيارة، لك الحارة كلها بتحلم تركب هيك سيارة. والله أنا كان بدي من زمان بطل دخان، وبدي حدا يشجعني، وهي إجت منك. لك دخيل ربك، اسمع وقف. مثل المرحوم، المرحوم دخنها وموت على البطيء. احسن ما تسمع منه وتموت على السرير. ولا عمار انت ما بتدخن، طول بالك، والموت على البطيء ما بتحبه، يعني شو بتحب؟ ما بحب شيء. الموت اللي على السريع. لا لا طول بالك، الموت اللي على السريع عمار طول بالك على ايدي. عمار، لا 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 عمار، لك كتفي كتفي.